هلا دفني أستاذ إبسا حسن غندي مسرور دبرتوني خطابة سقالي توحيدا جامكم صدام بتن جاني ربي حامل كيس آمين خلت عن سودان خلت مان أستاذ خينيك علي في جالتما داعي أجائبا أستاذ إبسا حسن خرم دركا فيرت الدرا مرة تكبيرتان الله أكبر الله أكبر قلتا يا الله أكبر أسمانكا مي نما خدان قرآن كتاب بيتيو كره أستاذ بساني فين نم خدان خاخما خدان قرآن بيتيو أسياس بيمالي أيارا يا بتيتو مكا الله أكبر نما خدان سجلة كوكولا لبدني هجين غرسيسون أما دوبا شيخ مالجت سري مسرين أو هواس خينيا أبوتين كرشي خمخما هون دفع خمخما كنا نواس دواتشا دير كيسات مي خمخما دفع وري مقالا أو وفت مقالا تسيا أو كتبو آمين جا دنياني في آخران سنيا بريت آمين نما أرى كتاب شيخا قمتشون نرافنته قمتشون قلبيسا كيسا حسن آمين إن شاء الله شيخ قدا شيخ موسى شيخ قدا شيخ أما قطر أستاني قرد أمس ساني دبرو داف تكلا من نجرة دفع خطابة خنا نور آخر رافورا ختمي رد دعائي علماء قرقدو تنا ختمي دعائي في الدعوة دعوة دام سنين نجرة كان أستاذ بساني نجرة أستاذ نسيز نجرة خطابنا كل يوم إلا الجلافون أتملي أو لنكاف نجرة خانم تنافو دفع جلانو غاسا حواس خيني أمة خيني ربي سناجراتس إسنامي ملكيس آمين إسنامي ملكيس آمين يا أبو خيشة خيس ربي تياغوت آمين مير كرم من بنا دار ربي جلا خيشة خيس مالك ربي تياغوت آمين وما إيمان في علم ربي هاغوت آمين اللهم آمين يا ربي آمين هاونا سي خطاب غورو جلني ميديرتو ميديرتي وقتنا إيه السيغ بكتنا خطاب فتاة ختامني مي بديرة خيس جرو يسير أبو غرقدو ربي سني هاخن آمين غرقدو ربي سني هاخن إيه والله شيء محمد هو هو أنا من ستينون نينجو هواسا كانت تتبع أتمانو أما سلك من خينيا كتير جبار تكسي جبار أبو غرقدو ربي سني هاخن متى ربي سني كدين كبتشيسو آمين خيشة سني هاغوت أكاونتي سني هاغوت تانين أين ربي سني هاخن تانو مكة جركارو بات والجيس ربي سني هاخنو مي ختامني ديرا خيسة إيسا غرغرا مجرا شمران هوا نسيبي تجراني ورّي ديرا قلتما خامال دريبتا قمنا لال بكا نمني جروتان هداك بارك الله فيكم فتيا عبد الله كم تكتك كان كتاب لما بيتين إنجيل تربي سي عامل كيسو آمين كتابني وجاهل آمين قلت خم ميغر داوود قرشي موجه آدم عشير الله أكبر مادة هراشي شيخ داوود شيخ محمد بكبوا شيخ خينيا كاش كم جهاتم خطابة شيخا خنا بند جاني مال هركر فدني هركر كون ولا الله أكبر الله أكبر أبو جرس ربي عامل كيف آمين ربي عبداس آمين دنيا آخرات دين ربي عبداس آمين ربي سانا بريج آمين أرنا من بريج ربي عبريج لما خطابه أنا بيتتين بريج ربي سنا بريج يا ربي آمين ميغا جولي سكيد جل تجري ديرا دفع فوت داول جلا هاونغا غورو جلني براغو نتيجة جان خرا ديرا خنا خطاب نينجو خطاب ما خرا ديرا جاي سورة تاني
ورا كتاب أركاك أبو ورا كتاب أركاك أبدا كردي را أولتي ما بارك الله فيكم شيخنا الرايقل الله أكبر مجان أسامة تكا هنغنو كما تكان كتاب بتأتين جراجا أسامة أولو مبو حاسن نساء قدوما الله يزوجك رب سيافوزس تتلا راسي رب سياخد آمين أيه دفع خطابة فولا نانا فد جاقام وفي ذلك فليتنافس المتنافسون تبين كارات خيسها فنيمي تبين كناوات خيسها فنيمي خيسا نفين خيسا نقبين ورين كتابة فرطن إن شاء الله كتابة خيسا قبطني أصدفتني علمان دعاي سني قوتي خنين فرطيني جلومان آمين جتني ربي سنعمل كيس مي خرد إيرا سلفي ولكاتنا نم تكونجرو كتابني نسنجرو كتابني نوناقي أمو جاني دولا جرم مي كتابة ولقبا وري فرطن ورى كتابة فرطن كتابة ولقب إنجرو ديرا gamana skolla gamni sani skolla lal aya me assalamu alaikum mega amma sagantan abba khaynya abba ulama sheikh khaynya sheikh Musa su'ala Allahu akbar Allahu akbar شيخ موسى جالتني شيخ أمو وترو شيخ محسن بابله شيخ علماء النخينيا أرجي لفا بكتكان ولفني دعائي في دعوة وكانوا بلنا سمانا فير الله أكبر الله أكبر تكبير الله أكبر الله أكبر خرسي سدي بكتنا خايا بارك الله فيكم خرسي سدي بكتك خايا شيخ خينيا شيخ موسى سوالا شيخ أمو وتر شيخ محسن بابلي آية إبري دخاتي خطابة سجلة توحيدا جامون إبري بنمتي دوا سجل شنتمي سدي جاتمي في سجل ترباتمي لما دوا أفر هايا دوا سجل شنتمي سدي جاتمي سجل ترباتمي لما دوا أفر الله أكبر إبرين توني خطابة دوا سجل شنتمي سدي جاتمي سجل ترباتمي لما دوا أفر الردي بيها سينامي دوا سجل هايا أكسما علماء وتخين يورتي لفا علماء هريا شيخ خينيا شي آدم طولا شي آدم بالا نوسينا الله أكبر الله أكبر دوا سقل شدمي سدي جهاتمي سقل ديدم دوا أفر هايا علماء تخينيا شيخ موسى سوالا شيخ أمو وتر شيخ محسن بابلي خرا مدركا فيرتين جرا ميرة تكبيرتان الله أكبر مي ختامني سنكي سجرا نبلا مسير الرئيس إبا سديت كناف سنمين ماتو إبرين أجمع جرتي خوري كبورا خطاب غرغرو إبا سديتين جنة ربي سنيا بنو إبا سديتين بتدا بسديتي كامي بارك الله فيكم جبادة نمني أكا خطاب براتيس خيني شي آدم بالاتيس شي موسى فاولين حرم أدركانو